هاني بيعملها كده. هو انت ميسي؟ ده احنا مستحملين بالعافيه. الاهلي عشان ياخد الدوري من الماتش الجاي فاركوا حكام اجانب، مش هتجيب حكام اجانب خلاص، التعليمات جايه من فوق اخسر الدوري. قال لك الاهلي مش هياخد الدوري غير على الجوسيتي، والناس كلها سمعت والناس كلها عرفت. المباراه درس كبير جدا ان في تعليمات من فوق ازاي تعطلوا النادي الاهلي من اول ماتش. بس للامانه احنا اللي ساعدناهم. اوعى تنسى ان انت خرجت من مباراة النهاردة اللي اتلعب فيها كل الوقت ده مفيش ولا شوطة بالقدمين، اي لاعب شاط برجليه الاتنين بين القائمين وتحت العارضة لمحمد ابو جبل. الجونين اللي جبتهم بالراس، والكرة اللي رجعت من العارضة برضو بالراس. انما بين القائمين وتحت العارضة ابو جبل طار كده، هي واحدة مساكها كده بمنتهى السهولة في اكتر من 90 دقيقة. شوطة واحدة بس من زيزو مساكها كده في حضنه، وكان الله بالسر عليه. جهل ريبيرو بقى وصل لدرجة تفوق الوصف. اولا المدرب اللي بيشتغل كرة قدم وما يعرفش ان محمد هاني الباك اليمين للنادي الاهلي من كاس العالم للانديه، وهو اقل كتير من مستواه، اقل كتير من اي لاعب في الفريق الاول، اقل كتير من اي حاجه ممكن تنتظرها منه. محمد هاني النهارده لو عملنا له كاميرا الناس والله العظيم هتبكي ان عندك مدرب اسباني بيقبض قد كده وبيلعب هاني اساسي. المفروض ان محمد هاني ما يبقاش الباك رقم 6 في النادي الاهلي، مش 5، ما يبقاش نمرة 6. احنا بنتكلم لمصلحة النادي الاهلي. انا لا اعرف محمد هاني ولا شفته في حياتي، وما لعبش كرة غير بعد ما انا سبت مصر وسبت الاعلام في مصر. ما عنديش اي مصلحة لا معاه ولا ضده، انا عندي مصلحة مع الاهلي بس. محمد هاني خلاص بطل ولازم يبطل، والمدرب اللي بيلعبه جاهل، وريبيرو مدرب جاهل. ولما تقول ريبيرو مدرب جاهل، انت الشوط الاول ملعب محمد هاني محمد شكري عالى على الفريق زي هاني بالظبط، مجدي قفشه عالى على الفريق زي الاثنين التانيين بالظبط، بتلعب ب3 عالى على الفريق. الشوط الاول عمرك ما هتشوف الاهلي ضعيف بهذا الشكل. انت النهارده مودرن بيجيب فيك جونين ومصطفى شوبير هو قعدوا يقولوا لا الشناوي ما يلعبش، شوبير اقدر. ما تسيبوا الناس تشتغل، وجمهور الاهلي وناس مش كويسه كتير في جمهور الاهلي، ناس مغرضه كتير. اهو مصطفى شوبير اللي بدأ، وهو اللي بدأ الدوري. ايه اللي حصل؟ ايه الجول الاولاني اللي دخل فينا ده؟ الكرة مع مصطفى شوبير لازم يباصيها بطريقة حريفة. لا انت مش دورك حريفة، انت جون. انت مش لازم تلعب الكرة بطريقة حريفة، انت تلعب الكرة للامان وبس. بيديها لكريم فؤاد على خط ال18 بتاعه تحت ضغط رهيب. كريم فؤاد يا دوب لمس الكرة قبل ما يتضرب. طبعا الحكم مش هيدي الضربة اللي خدها كريم فؤاد. الجول ده لو للنادي الاهلي الفاول هتتحسب فاول على الاهلي وهيبقى الفاول صح، انما لان الجول ده ضد النادي الاهلي مفيش فاول على كريم فؤاد لصالح كريم فؤاد. كريم فؤاد لعبها، اتلعبت 1 2 3 مودرن، حسام حسن انفرد شاط هات من جوه يا شوبير. لعبه مفيش هجمه، الكرة اساسا مش هجمه، الكرة مع مصطفى شوبير. انما تقول ايه؟ التنطيط والاستهتار والغرور والكلام الكبير اللي اتقال على فريق الاهلي بعد كاس العالم، والضجه الكبيره اللي اتعملت للاهلي قبل الدوري، واديك بدات الدوري بتضيع نقطتين. ومن مين؟ من مودرن اللي هبط السنه اللي فاتت، هبط وما قعدوش غير قرار لاتحاد الكوره. الاخ ريبيرو بدا المباراه بتشكيله شكلها هجومي. ال3 بتوع وسط الملعب عندهم ميول هجوميه، احمد رضا ومجدي قفشه ومحمد بن رمضان. بس الحقيقه ال3 النهارده ما كانوش في الملعب، بما فيهم بن رمضان. عشان نبقوا واضحين، بن رمضان النهارده اقل ماتش ليه من يوم ما جه النادي الاهلي.
بس لازم تعذره لان كل الفريق كان ميت. كل الفريق في الشوط الاول مش معاك، ما معكش حاجة خالص في الشوط الاول خالص خالص. بادئ بثلاثة في وسط ملعب مهاجمين ومعاك 3 مهاجمين، اضغط. هو انت ريبيرو ما تعرفش ان في حاجة اسمها ضغط هجومي؟ هو انت ما تعرفش ان الاهلي لما يلعب مع مودرن لازم يضغط قدام؟ هو انت جاي من اسبانيا عشان تلعب الاهلي زون ديفنس ونص ملعب؟ هو انت مش عارف قيمة الاهلي؟ هو احنا هنتبلى بكولر ونتبلى بريبيرو؟ مش كفاية خلصنا من كولر؟ هنتبلى كمان بريبيرو؟ جهل السنين فيه. وبعدين ايه المانع انك تغير في الشوط الاول؟ باين زي الشمس ان لا هاني ولا شكري ولا قفشه موجودين في الملعب. وعلى فكره هاني كمل الماتش كله، شكري وقفشه استبدلوا بين الشوطين، انما هاني ده حبيب ريبيرو شايف انه لعيب كبير، اللعيب الوحيد اللي ملوش احتياطي في ماتش النهارده هو محمد هاني، لان عمر كمال طلعه بره القائمه، فبقى محمد هاني ولعبت 90 دقيقه محمد هاني. وفي عز ما الماتش مقروص وانت هتموت نفسك عشان تجيب جول، هاني بياخد الكرة ويمشي كده ويمشي كده ويمشي كده ويمشي كده، وبطء السنين ولا فارق معاه اي حاجة، ولا كأن الاهلي متعادل، ولا كأن في نقطتين ضايعين. ومحمد شكري النهاردة نسى حاجة اسمها كرة القدم، ولا مجدي قفشه وتمريرات مجدي قفشه اللي فيها كل انواع الاستهتار اللي ربنا خلقه وحطه في الكوره عطاه مجدي قفشه، قال له خد يا ابني استهتر لوحدك. وبعدين مدرب اسباني وكل لعيب في النادي الاهلي يمسك الكوره يفضل ماشي بيها 3 سنين لغايه ما تتقطع، ولو اتقطعت بفاول ما بياخدش الفاول لان طارق مجدي مش هيديك. ده زيزو اتضرب ضربتين افظع من بعض وقال لك امشي العب. ايبا يتطرد بنسبة 1,000,000,000% في الدقيقة 45 من الشوط الاول. زيزو عدى في الشوط الاول في الوينج اليمين ورايح عنده هجمة واعدة، يا ريت ايبا عطله، يا ريت ايبا شنكله، ده بايده في وشه طاخ كده، انذار او طرد، وهو عنده انذار، عمل اعمى وعمل عبيط وهي خلاص. ما هو انت كنادي اهلي قررت ما تجيبش حكام اجانب، انت كنادي اهلي قلت لا مش هلعب بحكام مصريين، خد بقى اشرب، ده انت هتتشوى، اقسم بالله النادي الاهلي هيتشوى تحكيم السنه دي بما لا يصدقه احد. انت النهارده الدقيقه 45 ما طردش ايبا ليه؟ ايبا واخد انذار في الدقيقه الثانيه فاول مع تريزيجيه، الدقيقه 45 بيضرب زيزو بالبوكس بدراعه كده في وشه وبيكومه، والفاول اتحسب واللاين مان مشاور على الفاول. ليه مش انذار؟ وليه مش طرد؟ ليه مدحت بتاع الفيديو اللي حسب الجول الاولاني المردن، وهو جول صح على فكره، الجول صح، اللاين مان هو اللي غلطان، الجول هدف صحيح 100% والفيديو صح 100%، بس الفيديو بيبقى صح على الاهلي بس، انما عمره ما يبقى صح لصالح النادي الاهلي. لو صح لصالح النادي الاهلي الجول الاولاني يقول للحكم في فاول لصالح كريم فؤاد قبل ما يبقى ما فيش تسلل. في اللعبه بتاعه طارق مجدي وزيزو ايبا يجيبه يقول له اللاعب ضرب بايده ياخد طرد مباشر او اقل حاجه انذار. النهارده النادي الاهلي الشوط الاول ملوش كره على الجول، شوطه واحده لتريزيجيه في الدقيقه 43 بره بس، ملوش هجمه واحده، كورتين عرضيتين في الشوط الاول كله شوط، واحده لزيزو عدت والثانيه للثانيه لبن رمضان مسكها ابو جبل بس. يعني ايه النادي الاهلي بطل الدوري يلعب شوط مع مودرن ملوش شوط على الجول؟ يعني ايه الاهلي يلعب شوط مع مودرن حارس مودرن محمد ابو جبل يطلع من غير ما يكون انقذ كرة واحدة او مسك كرة واحدة؟ اللي حصل النهاردة مش درسه بس، لا، اللي حصل النهاردة يفهم اللي ما بيفهمش، اللي ما بيعرفش هيعرف. في شيء كبير بيترتب ضد النادي الاهلي، والاهلاويه فاكرين ان معاهم قائمه ومعاهم فريق يكسب اي حد. اتفرجت النهارده اي حد يقدر يعطلك، ما هو اللي هيلعبك بعنف من الدقيقه الاولى ويضرب من الدقيقه الاولى ويضيع وقت من الدقيقه الاولى والحكم يحميه من الدقيقه الاولى هيقدر يعطلك.
هيقدر يعطلك بنسبة 100%. واديك اتعطلت مع فريق من اضعف الفرق، مع مودرن من اضعف الفرق. لسه اللي جاي هيبقى اصعب، هيبقى اصعب كتير كتير كتير. ومع مدرب زي ريبيرو ما بيعرفش مين يلعب ومين ما يلعبش، ما يعرفش قيمة اللاعبين ومهارات اللاعبين وقدرات اللاعبين، يبقى عليه العوض. النهاردة النادي الاهلي بيلعب ابطأ مباراة. ده كولر اللي احنا كرهناه وقلنا في حقه اسوأ ما يمكن يتقال، ارحم منك يا ريبيرو. ده احنا النهارده ما فيش بطء اكتر من كده، والتاني قاعد زي الكرسي اللي قاعد عليه بالظبط، لا اتحرك لا قام لا نطق لا عمل. ده مجدي عبد العاطي اللي هو بيدرب نادي مودرن قام حوالي 40,000 مرة واعترض وشاور وشوح 20,000 مرة، وانت وجهازك الفني كله اسود في اسود في اسود في اسود، وخليته ليلتنا سودة بالاسود اللي انتوا لابسينه ده وبالاسود اللي انتوا عملتوه ده. اللي حصل النهارده سواء من ريبيرو او من شوبير وطبعا من الحكم بيعرفنا ان احنا داخلين على واحد من اصعب مواسم النادي الاهلي في التاريخ. النهارده لعيبه النادي الاهلي نازله المباراه وفكرها انها هتكسب 4-0 او 5-0. قمه التراخي. كل سباق مودرن اللي يكسبه، كل نطه 2 مع بعض مودرن اللي يكسبها، كل التحام مودرن اللي يكسبه، كل كرة طائشة تروح لمودرن. طب وفين انت ليه؟ ايه اللي حصل للنادي الاهلي؟ ايه الاستهتار ده؟ مين سببه؟ قلت لكم قبل ما ينطلق الدوري، قلت لكم احنا داخلين على اصعب دوري في التاريخ. طبعا الفيديوهات بتاعتي موجودة، قلت لكم هذا الكلام. قلت لكم الاهلي داخل على اصعب في موسم في التاريخ، لان في تعليمات ان الاهلي يخسر الدوري. واذا انت ما حافظتش على نفسك اديك ضيعت نقطتين. دور بقى هتجيبهم امتى وتعوضهم امتى. الاهلي لغايه الدقيقه 49 ملوش كوره بين الثلاث خشبات. اول كوره للاهلي بين الثلاث خشبات جول، وبالراس مش بالقدم. كورنر احمد رضا لوحده خالص حولها براسه كويسه الحقيقه، بس محمد ابو جبل كان سرحان. لو محمد ابو جبل في تركيزه يصدها بسهوله، انما ربنا شاء انها تبقى هدف. ان الاهلي يستفيد ويتعلم ان جول واحد ما يكفيش، لا. دخلنا في الاستعراض وهاني بيعملها كده، طلعت اوت 40 ياردة بعيد عن زميله. هو انت ميسي؟ ده احنا مستحملين بالعافيه. راحت ب 40 وايه 1-0 بس، لغايه اما جه الجول الاولاني مصطفى شوبير عمل الجريمه بتاعته، وانتهت لحسام حسن منفرد تماما، وحطها بمنتهى القوه في زاويه بعيده. صعبه على شوبير، صعبه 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 جدا، لانه حسام حسن اللي هو لاعب الاهلي السابق اللي عمره مع الاهلي ما جاب جول زي ده كده، جوره من امتع واقوى ما يكون. ما يسألش عنها شوبير، لكن هو اللي مسؤول عن الجريمة من بدايتها. 2-1 بقى مودرن اللي أحسن. أول ما النتيجة بقت 1-1 مودرن اللي بقى أحسن وبقى الأخطر وبقى الأكثر هجوم، وهو اللي جاب الجول. ونفس الجول بتاع النادي الأهلي طبق الأصل، ركنية اترفعت